السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم بحال ديما في قناتكم، قناة سلمى مدريد. هذا النهار غنهضروا على واحد الموضوع ديال البنات اللي بغاو يخدموا على راسهم، ما يشريو السلعه، ما يعطيو العربون، ما حتى شي حاجه، ولكن خصهم يعني منين يبداو يخدموا هذا ويتحركوا كيخصك كيطلبوا منك تكون autónoma. المهم autónomo باش يعني لانك تبيع الماكينات وكتعمل منها داك الماكينات اللي كتبيعهم، طبعا كتربح منهم. نتينا كدي كنظن 150 ولا 170 الاورو كل ماكينه. Aparte كاينين الشهورات اللي كيكونوا فيها promociones كتدي حتى 200 الاورو في الشهر على حسب. مهم انا ما تديوش عليه بزاف لانه انا النهار الاول، المهم انا النهار الاول Thermomix شريتها. انا غنعاود لكم القصة ديالي مع Thermomix. انا شريتها، من بعد ما شريتها بقيت كنسقسي لان كانت واحد البنت صاحبتي كانت عاد تشريها وفي الاخر ما قدرتش تشريها. مهم وقعت لها هيدا شي ظروف ما قدرتش تشريها. وسقسيت، بقيت كنسقسي وكنقول لواحد البنت اسبانيا، قلت لها صاحبتي بغات تشريها ما قدرتش وهادي، وهي تقول لي راه تقدر تبيعها، تبقى تبيع Thermomix وتربحها. قلت لها كيفاش؟ قلت لها انا شريت ديالي. قالت لي تقدر ديالك، قالت لي حتى ديالك اللي شريتي تقدر من بعد تبيعها. قالت لي بيع ثلاثة ديال Thermomix، الا بعتي ثلاثة كتربح وحده اللي كتعمل حاليا في السوق 1499 الاورو. بشحال هادي كانت كتعمل، المهم 2023 كانت كتعمل غير 1399 الاورو، كتخلص 83 الاورو بلا comisión، بلا الربا، لا حتى شي حاجه، بلا intereses، لا حتى شي حاجه. المهم انا يعني صراحة هاد الله عجبتني داك الفكره، واخا كنت شريت ديالي. قالت لي بيع ديالك، قالت لي وعتربح وحده يا اخرى الا بعتي ثلاثه. المهم بقيت هيداك، قلت لصاحبتي وهي باعت ثلاثه، ومن بعد حتى انا بعت ثلاثة ديالي. كانت عندي ال Thermomix ديالي اللي شريت بفلوسي، بعتها وربحت هذه اللي عندي دابا ربحتها. Vale، باش تفهموني، ديالي بعتها، بعت ثلاثة اخرين وربحت انا وحده، لحقاش انا كنت شريت ديالي بفلوسي. هذه غير كنقولها للبنات اللي بغاو Thermomix، يعني الا عندك صحاباتك هيدا في المدرسة ديال اسبانيوليا ديال اسبانيوليا ديال ولادك وهذه، تقدر تبيع لهم، تمشي تدخل اي وحده اللي ما عرفتش مرحبا اتصل بيا. والله انا ما عندي فيها حتى شي ربح ولا بقيت كنبيع Thermomix ولا حتى شي حاجه. انا بعت ثلاثة بعتهم صراحة الله. كنت شريت انا الاولى، بعت ديالي ومن بعد بعت ثلاثة وربحت وحده، ولكن حاليا ما عندي حتى شي علاقة انا ب Thermomix. ولكن سمعت بنات كيسقسيو يعني بغينا نخدمو ندبروا على راسنا وهادي، وقلت علاش لا ما نوريش البنات كيفاش يخدموا. تقدروا تشريو، يعني كما قلت لكم الا عندكم شي صحاباتكم تبيعوا لهم ثلاثه، ومن بعد ما تبيعوا لهم ثلاثة غيعطيكم وحده regalo. من بعد فوقاش ما بعتي وحده ما كيعطيوك 150 ولا 200 على حسب promociones. انا عمر ما تخلصت منهم لانه انا ماشي الهدف ديالي كان خصني نخدم مع Thermomix، انا الهدف ديالي كان خصني نوصل غير وحده نربحها. شريت الاولانية كما قلت لكم بعتها، شريت هذيك شريتها انا بفلوسي، من بعد بعت ثلاثة ال Thermomix عطاوني وحده ب 1500 باطل، ما خلصت والو. ومن بعد صافي، يعني بنات كيسقسوني بشحال شريتها. صراحة الله فرحانة بها. المهم هنا كاين الضوء كيبين الضوء بزاف، انا فرحانة بها. Thermomix صراحة الله عجبتني بزاف. غنعمل معكم واحد الخبزة البنات ديال الخبز turco، كتعمل حتى 7000 وشي حاجة ديال هذا ديال ال recetas، والبنات اللي كيخدموا عاد تستافدوا منها بزاف. هنا عندي الخميره كنخبيها هنايا البنات. الخميره عاملين لي الماء ديرت بزاف لانه كتقول لك المقدار ديال كل شيء. انا الماء عملت بزاف، وكتعرفوا العجين وكتعملوا البنات حتى اي حاجة جات على بالكم تقدروا صراحة الله كتعاون. ولكن ملي كيكون عندك curtido، من بعد ملي كيكون عندك ما كيكونش عندك curtido خصك تكون كتعرف نتينا المقادير وتمشيها لراسك. المهم هنايا مزيان الماء. هذا الفيديو بغيت نديرو غير مع البنات اللي بغاو، اللي ما خدامينش ما جبروش الخدمه، يقدروا يخدموا على راسهم بهذه الطريقة هذه. ها فين خميره. هي كتعمل واحد الصوت رهيب. صافي، حتى لهنايا ماشي مزيان، كلشي بالعبار. معلي البنات، غنغطيها حتى لهنايا. كما قلت لكم حنايا ماشي مزيان. بالي هنايا غنعمل انا مبلي انا في واحد الصنعة البنات اللي ما كيعرفونيش، عرفتي نشوف الماء ولا نشوف شي حاجة مورا الكوزينة ولا محطوطة خصني دغيا نبقى حيده. انا الا حطيتو، المهم هادو لا، هادو راه ال moldes اللي كتشوفوا هنايا اللوري، هادو ال moldes ديال الخبز خليتهم هنايا فوق. غنعمل الخبز خليتهم هنا اللوري، على داكشي يمكن عاد تشوفوهم مورايا. انا مبليه، تقولوا علاش مبليه؟ خصني تبقى الدار دائما مجموعة، ودائما انا عندي هنايا ولادي حاطه هنايا. نهار 3 شكون اللي غيحيد لبابا خياس، نهار هذا 3 4 الخميس الجمعة، كل واحد بالاسم ديالهم شكون اللي غيحيد لبابا خياس. وهنايا شكون اللي غيبدل للقطرب ديالو كل نهار، الاثنين 3 4 الخميس الجمعة. عندي رافاين شكون اللي غيجمع كل نهار الطابله. هادي عاملاها لولادي باش داك اضحكوا عليا، ولكن كل واحد يعرف الشغل ديالو، كل واحد يصوب يد وحده راه ما كتصفقش. والله الا لا صافي انا شرفت داري بعض المرات كنحس بيه كيحرقني. المهم ما عليناش، غنعملو ال Thermomix. غنعمل هنايا كطلب لي السكر، انا ما كيعجبنيش نعمل لها السكر. المهم الطحينه ولدي جا 11 الليل عاد ما تجي ولدي، عاد تقولوا mais ما يجي 11 الليل من الزنقة، هو عنده entrenamiento مع هو federado في ال boxe كيتعطل شي شوية. المهم البنات باش ما يجيش الفيديو طويل ما نكملش معكم حتى الاخر ومن نعجن الخبز وهذا. انا كنديرو هنايا كنجبدها كنحطها هيدك في الصينية، كنطلقها كنخليها تخمر، مع نخليها هيدا كنخليها تخمر وكنديرها في الفران. صراحة الله سهلت عليا الامور، ما بقيت كنشري بزاف الخبز، لان كتعرفوا الدراري تبارك الله كيترينيو وعندهم 15 عام كيعجبهم الخبز. كنت كنشري يعني نشري لهم خبز ديال برا. مؤخرا كنفضل نعمل لهم بيدهم وكثر مع Thermomix، كتعاوني بزاف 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 على الخبز وكيعجبهم، لان كنعمل فيه دانون، كتعمل فيه الزيت، كتعمل فيه وكيجي هشيش، كيجي واعر لكلشي، ال bocadillos، المرقه، لاي حاجة كثر للدراري. حنايا صراحة انا غلاضت مؤخرا لاحظتوني غلاضت، وصلت والله الا غلاضت، خليوها على الله وصافي، زدت في الوزن. لانه بزاف د الحاجات انا ما كنتش كناكلها قبل. هاد الايامات مع دابا هاد العام الاخراني خدمته في الدار، ما عرفتش علاش انا خدامه وكتجيني نعمر دقمي. المهم كنعطيها عين الماكلة، رجع كيعجبني ناكل بزاف، يمكن انا داكشي غلاضيت بحال عاد تجيني شي مرة عاد تجيني ansiedad من كثرة اللي بقيت غير كنخشي في دقمي. هاد الفيديو عملته باش نهضر مع البنات وندردش معاهم شي شوية، وما تنساوش like ديالكم partage، لان بزاف هادي ما كنتش بقيت كنعمل فيديو، قناة هبطات بزاف. عاد تقول لي سلمى كنتي عمرك ما شكيتي ما قلتي لنا partager ولا اللايكات ولا صراحة الله، ولكن مؤخرا باش ما تمشيليش القناة كنتمنى منكم يعني تبارطاجيو معايا. وهذه ديال ال Thermomix بنات، والله يعني اللي تقدر تبيع راه مزيان بزاف، فيها الفلوس بزاف وما كتخلص حتى حاجة من جيبك. في الاول ما كتعملها autónoma لا حتى شي حاجة، كتبيع واحد ثلاثة كيعطيوك ديالك، اصلا كيعطيوك وحده. واحد صاحبتي امينه عطاوها وحده 3 شهور جربات بيها، بعد 3 ومن بعد عاد ديك الساعة تعطيو لها ديالها يعني تقدر تخدم بها. كنظن من بعد الا بغيتي تبقى معاهم من بعد هي ما بقاتش. المهم الا بغيتي تبقى معاهم كتبيع راه كتبقى معاهم، ما بقيتيش تبقى معاهم كتبيع كدي الماكينة ديالك كتقول لهم bye bye. كما عملت انا الماكينة الاولانية كما قلت لكم خلصت عليها فليسات وكانت عملتها باش نبقى نخلصها شوية شوية، ولكن من بعد بعتها خلصتها مرة وبعت 3 اخرين وربحت Thermomix ديالي. صراحة الله، الرحمة من عند الله سبحانه وتعالى، بحال تقول عندك شي وحده كتعاونك في الدار. شوف، والله ما كنعمل الاشهار Thermomix ولا انا بقيت رابحه حتى شي حاجة مع Thermomix ولا خدامه مع Thermomix لا حتى شي حاجه. انا يعني اللي عملت هو ان بعت معاهم ثلاثة ديال Thermomix باش ربحت وحده. البنات اللي بغات تخدم على راسها ويعني بغات تعاون وكتعرف الناس، والله الا فيها Thermomix فلوس بصح. كنعرف واحد الاسبانيا عايشه غير ب Thermomix، هي autónoma ولكن كتبيع Thermomix. راه هي شوية زايدة في الثمن ولكن كتقدر تخلصها، كنظن 38 الاورو. انا اللي كنت ملي كنت شريتها كانت 38، دابا زادت شويه، كنظن شي 42 ولا 43 للشهر. يعني كتبقى تخلص فيها شوية شويه، انت عندك Thermomix وكتحيد عليك بزاف بزاف بزاف، حتى ولادك والعصيرات وكلشي كتعملوا فيها. العصير عرفتي في دقيقة العصير الا كيبان لكم. المهم هذا عملوا ولدي ديال banane وكيوي وكيجي واعر، غير ولادكم يقدروا يطيبوا فيها. نعاودها، ما كنعملش اشهارات، ما بقيت انا كنعمل مع Thermomix، ما كنخدم معاهم لا حتى شي حاجه. انا غير بعت ثلاثة وخرجت Thermomix. ولكن البنات اللي بغات تخدم على راسها، يعني اللي ما كتعرف حتى شي حد، اتصل بيا انا نعطيها النمرة ديال البنات اللي خدامين في Thermomix يعاونوكم. واللي مع اللي هادت اللي ما عارفه شي اصلا تدخل ال Vorwerk، تعمل غير Vorwerk Thermomix وغيخرج لكم النوامر، تواصلوا بهم وبيعوا راسكم، خدموا على راسكم. هذه غير بنات اللي محتاجين يعني يخدموا وفيها الفلوس. البنات اللي يقول لكم لا راه Thermomix، والله اللي خدامين كيبيعوا فيها الفلوس. انا والله ما كنبيع، يا ريت وحق الله كنت نجبر اللي نبيع، ولكن الغالب الله، يعني ما كاينش الجهد، ما حيتك الخدمه، ما حيتك هادي. المهم نشوفكم فيديو اخر، partagez وال like ديالكم. السلام عليكم.